زينب ربة منزل وأم ل7 أطفال، وزي عادة أهلنا في الريف اتزوجت بدري وهي عندها 14 سنة. أحمد راجل زينب مزارع ناجح وعنده حواشات، اتزوج 2 مرات قبل زينب، لكن ما عرف الراحة والاستقرار إلا بعد ما تزوج زينب، لأنها كانت محاوطة بيته وعياله بالحب والحنان، وكثير كانت بتبدي راحتهم عليه راحتها، وكل اللي بيعرف زينب بيشهد ليها بكده. كبروا الصغار، وبنت زينب الكبيرة بقت عروس، وزينب بقت حبوبة وهي عندها 42 سنة. زينب فرحت شديد بحفيدة، وكان نفسها تسميه أيمن، والكل بارك اختياره وسموه أيمن. زينب وسط فرحتها بحفيدة كانت بتحاول تتجاهل أعراض كتيرة بتجيها من زمن، وما حصل شكت منها لزول. وأحمد راجلة مرات كتيرة كان بتساءل ليه زينب بالليل بقت تتضايق وتتألم. ومع الأيام زينب صحتها بقت نازلة، وبقت تتعب بأقل مجهود، لغاية ما يوم وقعت من طولها. لما ودوها المركز الطبيب قال إنه عندها فقر دم حاد ولازم تتحول للمستشفى. زينب في المستشفى ورت أحمد إنه لها فترة بتعاني من نزيف وإفرازات متغيرة وآلام دايمة في ظهرها، وإنها فعلا بالليل كانت دايما بتتألم بس خجلت تتكلم. وبعد دراسة حالتها في المستشفى أحمد أخيرا لقى الإجابة على السؤال اللي كان محيره، وزينب عرفت إنها مريضة بسرطان عنق الرحم، وللأسف في مراحل متأخرة. وقبل ما يمشي أيمن بقرعينه مشت زينب خلال فترة علاجها القصيرة عرفت إنه استشارة الطبيب مع بداية الأعراض بتزيد من فرص العلاج، وسمعت لأول مرة عن الكشف المبكر لسرطان عنق الرحم. عشان كده كانت حريصة رغم ألمها ومعاناتها وهي في آخر أيامها إنها توعي قريباتها وجاراتها بأهمية الكشف المبكر لسرطان عنق الرحم. وإحنا كمان بنقول لك ما تنتظري الأعراض، وأفحصي بدري عشان تطمني، والأمل موجود بإذن الله مع الكشف المبكر لسرطان عنق الرحم. خلونا مع بعض نتعرف أكثر على سرطان عنق الرحم. سرطان عنق الرحم بيصيب العديد من السيدات حول العالم، وبيحتل المرتبة الثانية من السرطانات اللي بتصيب النساء من حيث الانتشار بعد سرطان الثدي. تصاب أكثر من 500 ألف سيدة سنويا بالمرض، وتموت منهن 300 ألف امرأة. معظم الوفيات موجودة في البلدان النامية، ولكن يمكن اكتشاف وعلاج المرض والشفاء منه بدرجة عالية. خلونا نتعرف أولا على منطقة عنق الرحم. الرحم هو عبارة عن تجويف كمثري الشكل بيقع بمنطقة الحوض أسفل البطن، وبينقسم إلى جزئين، الأول هو جسم الرحم، والثاني عنق الرحم، وهو الجزء الضيق والسفلي من الرحم والذي يصل بين تجويف الرحم والمهبل. ينشأ سرطان عنق الرحم عادة نتيجة نمو خلايا غير طبيعية في عنق الرحم، والسبب الأبرز لذلك هو الإصابة بسلالات معينة من فيروس الورم الحليمي البشري البابيلوما. توجد أكثر من 150 سلالة من هذا الفيروس، وتتسبب في الإصابة بالكثير من الأمراض، لكن الأنواع التي ارتبطت بصورة أكبر بسرطان عنق الرحم حوالي 15 نوع، أبرز الأنواع 16 و18. عادة بتتلاشى حالات العدوى بالفيروس بعد الإصابة دون تدخل في غضون أشهر، وبيزول نحو 90% منها خلال 2 سنين. لكن إذا عجز الجهاز المناعي عن التخلص من عدوى الفيروس فهو يبقى لسنوات عديدة في الجسم، ويحول خلايا عنق الرحم إلى خلايا غير طبيعية، والتي من الممكن أن تتحول إلى خلايا سرطانية فيما بعد. بالإضافة للإصابة بفيروس الورم الحليمي البشري، هناك عوامل أخرى قد تزيد
من خطر الإصابة بسرطان عنق الرحم، وتشمل الزواج في سن مبكرة، تعدد الشركاء الجنسيين، الحمل والولادة المتكررة، التدخين، نقص مناعة الجسم بعد عمليات زراعة الأعضاء أو نتيجة الإصابة ببعض الأمراض التي تؤثر على المناعة مثل متلازمة العوز المناعي المكتسب الإيدز. وقد تزيد الإصابة ببعض الأمراض الجنسية الأخرى مثل السيلان والكلاميديا والزهري من خطر الإصابة بسرطان عنق الرحم. ماذا عن أعراض الإصابة بسرطان عنق الرحم؟ عادة ما تبدأ أعراض سرطان عنق الرحم بالظهور بعد أن يتطور المرض ويصل إلى مراحل متقدمة. تشمل هذه الأعراض النزيف الدموي أو ظهور بقع دم بعد فترات الدورة الشهرية، استمرار دم الدورة الشهرية لفترات أطول من المعتاد، إفرازات مهبلية غير طبيعية من حيث الكمية واللون والرائحة، نزيف بعد العلاقة الجنسية، والشعور بالألم أثناء العلاقة الجنسية، وألم في الحوض وأسفل الظهر، نقصان في الوزن مع احتمالية الإصابة بالفشل الكلوي. السؤال الأهم هو: كيف نحمي أنفسنا من خطر الإصابة بسرطان عنق الرحم؟ يعتبر سرطان عنق الرحم من أنواع السرطانات بطيئة النمو، وعادة ما يستغرق ما بين 10 إلى 20 سنة خلال مراحل تطوره، مما يعطي فرصة أكبر لاكتشافه وتشخيصه وعلاجه. تتحدث اليوم بعض الدول المتقدمة عن القضاء تماماً على المرض بفضل السياسات المتبعة للوقاية والكشف المبكر، والتي ساهمت وبشكل كبير في انخفاض معدلات الإصابة بالمرض. تنقسم طرق الوقاية من المرض إلى وقاية أولية وثانوية. تشمل الوقاية الأولية تطعيم الفتيات قبل الزواج. يوجد نوعان من اللقاحات ضد فيروس الورم الحليمي، وتسهم في الحد من الإصابة بالفيروس بنسبة تتراوح ما بين 70 إلى 90% في حال تم استعمال اللقاحين معا. وتعطى اللقاحات للفتيات ما بين عمر 9 إلى 14 سنة، وتعطى أيضا للذكور. يسهم أيضا الإقلاع عن التدخين وختان الذكور في الحد من الإصابة بالفيروس. أما الوقاية الثانوية فهي تشمل طرق التحري والكشف المبكر. يمكن أن يجري التحري عن الآفات ما قبل السرطانية بالعديد من الطرق، منها مسحة أو لطخة عنق الرحم، يقوم فيها الطبيب باستخراج طبقة من خلايا عنق الرحم بواسطة فرشاة صغيرة. تفحص هذه الطبقة تحت المجهر، وتظهر النتيجة خلال 2 إلى 3 أسابيع، وهي طريقة مكلفة نوعا ما. الطريقة الثانية هي المعاينة البصرية باستخدام حمض الأسيتيك أو حمض الخليك. يؤدي مسح خلايا عنق الرحم بالحمض إلى تغيير في لون الخلايا المتضررة. تظهر النتيجة عادة خلال 2 دقيقة، وهي الطريقة المتبعة هنا في السودان في عيادة الكشف المبكر بمستشفى سوبا الجامعي. تستهدف عيادة الكشف المبكر بمستشفى سوبا الجامعي النساء في المرحلة العمرية ما بين 35 إلى 60 سنة، وتجرى الفحوصات أو الكشف بمعدل كشف كل 5 سنوات. في حال ظهور خلايا قبل السرطانية بيتم علاجها فورياً بواسطة عملية التبريد. أما إذا تم اكتشاف وجود خلايا سرطانية فإنه يتم التعامل معها بنفس الأساليب المتبعة عادة لعلاج السرطانات، والتي تشمل الاستئصال الجراحي، العلاج الكيمائي أو الإشعاعي. والطريقة الأخيرة هي بالكشف عن وجود الحمض النووي للفيروس، وهي مكلفة وغير متوفرة. ختاماً، أتمنى أكون فدتك، وعايزة تاني أذكرك ما تنتظر الأعراض، أفحصي بدري عشان تطمني، وعشان الأمل دايماً موجود.